انتيا؟ كيفاش؟ السلام عليكم، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. كالعادة معكم groupe Les Rois DZ كل عقلية. Eh oui، اليوم جبنا لكم sujet، نحكي لكم عن السينما. السينما في الجزائر عندنا des artistes وعندنا فن. اسمع، activé activé، قادر قادر، رفدو قادر. تصدق ما تجي لي والله. اقسم لك بالله رفدو. وقت رفدو هذيا؟ دوكا عيط لي خو. ولا غير sérieux؟ لا، عيط لي خو قال لي رفدوه هنايا. وكيفاش؟ واش داير بصح باش رفدوه؟ ما تقلقنيش، خلعتني على بالك. كم مخلوع. يا ودي خلعتني انا، واش كاين؟ خايف لا مش خايف؟ يا دوك نروحوا عليه كيف؟ خايف لا مش خايف؟ قبل نروحوا لاني خايف يا خويا. درت لك caméra cachée. هيا ربك ما تمسخر بيا. جايح. لا غير جايح، صاير sérieux جايح. Oui، ادخل ادخل. السلام عليكم. وعليكم السلام. جيت. نعم. شفت في الفيسبوك. وش شفت في الفيسبوك؟ كاين casting. Casting تاع الفيلم. ايه. صح صح، وش عرف دير؟ ها ماني جبت لك تصاور. صح، figurant. مصور مع التونسي هذه، مع التونسي. مع التونسي، صح، figurant هذه. ايه. صح، زيد شوطيني. اه. صح. هذه مع بوعلام تشابا. صح، بوعلام تشابا، اي بوعلام تشابا ما نتشاهش معاه. صح، هو اللي كان، هو اللي بعثني ليه. هو اللي بعثك؟ ما نتشاهش مع بوعلام تشابا، صح. وهذه في السطاد مع سمير. صح، شتو دي هاد الورق تاعك؟ ماشي. وروح صابرين تصورك وما كنت نعيطوا لك، فهمت؟ مسؤول فيها. باين نعيطوا لك نعيطوا لك، ما كاش مشكل ما كاش مشكل، صح ما كاش مشكل، يعطيك الصحة. هذا هو ال casting. يعطيك، روح صابرين تصورك وما كاش مشكل ونعيطوا لك. صح. Non non، بلا ما تجي ديري casting، بلا ما تجي ديري casting. Bon، عندك نعطيك premier rôle. Oui oui، بلا ما ديري casting. Non mais c'est rien، c'est rien. Non oui، c'est rien. صح، وانت مع ال cachet نعطيك 30 مليون، قليلة؟ اوه ما كاش مشكل، 40 مليون تساعدك. اي صح. Non ما ديري والو، ما ديري والو، تدخلي الكاميرا، تجوزي على الكاميرا، c'est rien، c'est rien. Non non، merci. صح صح، اي merci merci، صح صح، الواحي فهمتي؟ وانا ام ملك نزيد نعيط لك، OK؟ صح، اي صح. نار صابرين. سي حميدة. أنا عند البازار تاعكم، نقبل ديك الجنينة، نقبل ديك الورد، تحتاه هذيك الزبالة من دوكا عم اسماعيل محلى الزبالة. كيفاني شتاه السماء، خوك راه جاي، شتو من بعيد لابس هذيك قمجة à carreaux. هيا دوك شوية نعاود لك. واش راك دير هنا يا ولد الخبيث؟ شو شكون راهو يهدر؟ انا ندور وين نحب، انني حر، حي تاعي ونريح وين نحب. ماشي قلت لك مازال نصيب ريحتك لهنا. وشكون يهدر؟ ايه على الايامات زمان. الله يرحمك يا خويا اسماعيل. سي بوعلام. العم سي بكري. انا غادي نقتلك. تقتلني؟ علاش راك تضحك؟ هذا مسدس شتو من عند بوعلام بولحية. ايه وش عرفك؟ هذا نبعتهولو ما يتمشاش، حابس كي انت كي اللي باحولك. علاش راح تضحك؟ السيناريو انا اللي كتبته، المسدس فيه رصاص. Charlie, qu'est-ce qu'il regarde, regardez. Mais, qu'est-ce qu'il regarde, regardez. Charlie. زنقداليغو تشارلي زنقداليغو. ميمي زنقداليغو زنقداليغو غاي. تشارلي. تشارلي غادي غادي. ميمي تشارلي ميمي تشارلي. ميمي زنقداليغو ميمي زنقداليغو ميمي ميمي. لك شو لك شو جابك على حارتنا؟ انت شو دخلك؟ استغفر الله العلي العظيم. لك مو طردك من العالم. شو عم تتمرجل علي؟ اللهم اني صائم يا اخي، احمل حالك وروح، لا توحش انفك في حالك ما فيها. روح يا عمي، روح روح، انا ماني قتالك، ما بدي اقتل اي ولد اليوم. لك على الحكي مين؟ ايه لك ولا شيء، في ولد اخر من هون في الحاره. لك يا حيوان. لك بتصرفقني. ولك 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 لك هاي على حسابي. لك بدي اقتلك. لك اختك يا حريمه. تحريمة. انا قلت لك ما تدخل روحي. انا زلمه ونص، لك بتضربني وتطبعني. شو لك لك لك. لك طول على خلفك يا حمار. هاي يا اخي. هاي صح. شارلي كاسكالي دقي دقي. تضحك شو تضحك؟ ادخل ديرة. لا تضحك لا تضحك، خليني اكمل يا اخوي حمزه، من بدك اضحك. انا شارلي غير نضحك. لك اضربني، لك بتصرفقني، لك بتصرفقني. خذي خذي. ايه مش عارف تدير. عندي كلش نختم. bon احنا على بالك بلي حنديرو فيلم. نختم ما نختم maçon، نختم ندير كلش انا. bon احنا سينما ماشي maçon. تمشي عاود كي ندخل.